السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غنشوفو دابا ليكزارسيس 6 اللي عنده علاقة بليكزارسيس 5 اللي تيقول لينا دوني ان بروغرام كي كونستروي affiche une matrice carrée unitaire U de dimension n. Une matrice unitaire est une matrice telle que إلا كانت I كتساوي J، يعني كيف ما خدمنا لو دياغونال في ليكزارسيس بريسيدون. إلا كانت I كتساوي J كيعطينا الدياغونال بواحد. سينون يعني سي اي كتخالف جي، يعني العكس، يعني لي نومبر الاخرين كي افيشينا زيرو. هنا افيشينا دياغونال بزيرو، فهاد ليكزارسيس غنديرو دياغونال بان، وهاد الارقام الاخرين غيتحط فيهم زيرو. يعني لوتيليزاتور هنا ما غيطلب منو البروغرام والو، هذا بروغرام غير ديال لافيشاج. الوغ ليكزارسيس يطلب منا باش نصايبو واحد البروغرام يجي افيشي لينا هاد لو طابلو او بيان هاد لا ماتريس. سوبوزون بالنسبه لهاد لا ماتريس، يعني مثلا لوتيليزاتور عطى 3 غادي يجيبها لك، يعني هاد لو طابلو هذا، هاد لو طابلو هذا هو اللي غيتافيشا، يعني عنده لو دياغونال ديالو هو هذا فيه 1 وما باقي زيرو. عطانا 4 في لا ديمونسيون غيدار هذا، انسي دو سويت. عطا 2 غيكون بحال هكا. الوغ لاحظنا لو دياغونال كيمشي بواحد ولو غيست كيبقى بلي زيرو. اذا اش كنستنتجو من هنا؟ ان الا كانت اي كتساوي جي فان هذيك لاكاز كيف ما شفنا في ليكزارسيس من قبل درنا زيرو، هنا غنديرو 1، يعني تي ديال زيرو زيرو تساوي 1، يعني تي ديال اي جي اف اي كتساوي جي. سينو يعني إلس اف الا كان اي كتخالف جي فان تي ديال اي جي غتساوي زيرو. صافي. غنمشيو للبروغرام. اول حاجه دائما كنديكلاريو لي فاريابل نخدمو بهم، نديكلاريو لو طابلو. هنا يا اما نعطيه لا فالور ماكسيمال، سينو نعطيه هنايا ان ونجي من مورا يعني لا ليكتور ديال ان ونحطها، يعني هذيك لا فالور اللي غتدخل هنا هي لا ديمونسيون ديال الطابلو. اذا هنا لا ماتريس كاري، اذا ما كاينلاش نديرو ان و ام، يعني داكشي ايغو لي لين مع لي كولون. هنا غندير دو بوكل ديال لا ليكتور او بيان ديال لا سيزي ou bien le remplissage. T ديال اي جي reçoit 1، يعني انا اش كندير؟ ان لو طابلو كامل كنعمرو بواحد واحد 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 واحد. وإلا كانت تي ديال اي كتساوي جي، يعني الدياغونال كنحط فيها زيرو. انا شنو درت؟ قلبت هداكشي اللي عطاني اللي طلبني ليكزارسيس، يعني قال لي هنا الا كانت اي كتساوي جي نحطو واحد، انا حطيت هنا زيرو وهنا واحد، ماشي مشكل نقلبوهم. هنا غنديرو ايكال زيرو، هنا ايكال 1. ما بغيتش نقدر نجيب هادي، نجي هنا ندير واحد else ونجيب هادي ونحطها هنا. الوغ شنو ولا عندي؟ لا ميم شوز. هنا الا كانت اي كتساوي جي اوتوماتيكمون تي ديال اي جي غتحط فيها واحد، يعني الا كانت اي كتساوي جي كاع لي كا تي دو اي جي كتحط فيها واحد، يعني سي دو سويت. العكس كانت تي كتخالف جي، مثلا هنا زيرو مع واحد مختلفين، اذا هنا غتحط زيرو. 4 مع جوج، 4 مع جوج غتحط فيها زيرو. 5 مع واحد زيرو، اذا 5 مع 5 واحد. 4 مع 4 واحد، العكس ديال داكشي زيرو. اذا else تي ديال اي جي كتساوي زيرو، يعني هنا بيان سور اي غتكون مختلفه مع جي، اذا غيتحط فيها زيرو. نديرو كومبيلي، نعطيو لا ديمونسيون ديال الطابلو، نعطيو مثلا 8. عطينا واحد لا ماتريس اللي فيها كلشي زيرو، دياغونال بالواحد، يعني مافيشي بلي 1. نديرو شي حاجه اللي صغيره، باغ اكزومبل 4. هنا الا بغينا نبينو واحد لا ماتريس شويه مزيانه، نجيو هنا نديرو واحد اونتي سلاش ان اخرى، يعني نهبطو جوج مرات، نقص جوج السطوره. وباش نزيدو نقادو باش يبان داكشي كاري، غنزيدو هنا واحد اسباس ونديرو كومبيلي. الوغ هنا ولا عندنا واحد لا ماتريس اللي هي يعني مزيانه بيان بوزي. الوغ خذوا لا كوريكسيون. الاكزرسيس هذا حتى هو ساهل بزاف. et on passe à l'exercice suivant. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.